بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. موضوع جديد. موضوع مهم، يبان شوية معقد من هو سي طري فاسيل. اليوم غادي نحكو على لو مينيماليزم. شنو هو لو مينيماليزم؟ هو مود في، هو نمط حياة يسموه النمط المعيشي البسيط. بون، بلا ما ندخلو في نتعمقو بزاف، الصورة النمطية اللي عندنا هنا في الجزائر هي لازم تكتر، آه، لازم تزوق، لازم تكتر لي كولور، لازم تكتر لي سبوت، لازم الفاصاد تاعك تكتر فيه لي كولور ولابيير، ولازم تكتر الشجار، ولازم تكتر الكراسة، لازم تكتر. دونك العيشة النمطية تاعنا في الجزائر ما معتمداش بزاف على البساطة، معتمدة بزاف على الكثرة، يعني الماكسيماليزم يقولوا لها. أه هذا الشيء غادي عنده كي شغل عواقب، كي شغل نتائج عكسية ماشي إيجابية، أعراض جانبية كما يقولوا، تأثر على نمط الحياة تاع الإنسان، يعني من الجانب المادي، من الجانب الصحي، من جانب العلاقات الاجتماعية، من جانب. بالعكس، مينيماليزم يعني البساطة في العيش عندها بزاف إيجابيات وغادي نهضروا عليها. نحكوا على شوية على المينيماليزم، بعد ندخلوها العلاقة تاعها بينها بين الإنارة. دونك صبروا معايا شويه، نحكوا شويه على المينيماليزم، يعني البساطه في العيش، من بعد نروحوا العلاقه مع العلاقه مع الاناره. المينيماليزم هو انك تاسس بيت، ولا حياه اجتماعيه، ولا تبني بيت وتكون بسيط لاقصى درجه. بار اكزومبل نعطيكم انا مثال. بكري كان كاين الفاكس والتليفون فيكس والراديو يعني المذياع والتلفزيون والمودام. بكري هادو قاع كانوا، من بعد مع الوقت جا تليفون، يعني سمارت فون، ولا جينيرالمون لي سمارت ثينك، يعني الاشياء الذكيه دارت قاع هاد الصوالح دمجتهم في حاجه. باغ اكزومبل سمارت تي في ولا سمارت فون، ولا كيما هادوك لي بوكس اليكسا ولا ماي هوم ولا ايو ساي. سي بون. دونك التكنولوجيا عاونتنا بزاف باش نعيشوا بسطاء، مي اون كونترير كاين اللي ما عرفش كيفاش يتصرف، بالعكس هي زادت الماكسيماليزم، يعني النمط العايش المعيشي المركب معقد. دونك كي نهضروا على المينيماليزم والفايده تاعها غادي نخرجوا بنتيجه شابه. اول حاجه، دي فوا تدخل شومبرا، شنو تلقى فيها؟ شومبرا تلقى فيها سرير، تلقى فيها بتي بلاكار، يعني وين يدير صوالحه، وين يدير صوالحه، ولا القش تاعه. تلاقة فوناتر كبيرة، بورت فوناتر، ولا ربعة تاع لي سبوت، بالك تلفزيون بالك لا. بيرو صغير، دي فوا كاين دي فوا ما كانش، و سي بون. هذا ما كان. اون كونترير دي فوا تدخل الشومبرا تلقى لي باف في الحيط، تلفزيون كبيرة على الشومبرا هذيك، تلقاه داير طابلة تاع ميكرو، وداير بالك ميكرو يكونيكتي بيه، وميكرو تاع لي جو، وداير بلاكار منا، وزايد داير بورتمونطو من هيه، وداير بتي كورباي مخلطها. دونك المود في تاع واحد تاع الاول والزوج ماشي كيف كيف. الاول عنده فايده متعدده. دوك نعطيكم بار اكزومبل شو هو ديزو كومبرومون. شو هو ديزو كومبرومون؟ هو التقليل من الازدحام. كي شغل دائما تحوس تعيش غير بالحاجه اللي تحتاجها برك. هذا ما كان. باسكو تعطيك لا ليبرتي ديسباس، تعطيك ليبرتي ديسباس، وليبرتي ديسباس عندها ليبرتي ديسبري. دونك كيما حنا نقولوا العقل تاع بنادم كي يكون بلاصه خاويه منظمه يخدم خير من بلاصه تكون مكتظه وماشي منظمه. تاني حاجه سامبليفيكاسيون دو تو لي زيسبي دي في، يعني جميع جوانب الحياه غادي تعود نفسك انك تكون بصير فيها. سيتادير تولي الحاجه اللي ما تحتاجهاش ما ديرهاش، كي شغل تولي زاهد كيما نقولوا، يعني حاجه ما تحتاجهاش ما عندك ما دير بها. بار اكزومبل تاع عندك تليفون وعندك تلفزيون، دوك علاش تشري راديو؟ باسكو لي دو فيهم راديو، تسمى كي شريت راديو راك تزيد على روحك. تاني حاجه، امليراسيون دو رولاسيون سوسيال.
كي شغل تطور العلاقات الاجتماعيه. علاش؟ باسكو كي تكون سامبل يعني في عقلك راه عندك وقت للناس، سواء زوجتك سواء والديك سواء اسرتك سواء صحابك، يعني راه عندك وقت. او كونترير كي يكون وقتك يعني حياتك مركبه ماشي عامره عامره، يعني عقلك ما راش عنده لي سباس كيما واحد عايش عيشه سامبل. وتاني حاجه لاميليوراسيون تاع لا سونتي، يعني تحافظ على الصحه تاعك، يعني تطور الصحه تاعك. باسكو علاش؟ كي تكون عايش حياه بسيطه اوتوماتيكمون لا سونتي تاعك غادي تكون مليحه. باسكو علاش؟ عقلك ما يخممش بزاف، باسكو نتايا سامبل. دونك هذاك عقلك توجهه في حاجه واحده اخرى، هذيك الحوايج الاخرى كي تعلمها غادي تعزز الصحه تاعك. وهي جينيرالمون واحد كي يكون مينيماليزم يكون في الاكل تاعه صحي جينيرالمون. والحاجه تاني مهمه هي الاقتصاد وربح المال، كي ما تشريش حاجه ما تحتاجهاش ولا ما ديرش ديكور ما تحتاجهاش، دونك راك طري سامبل. دونك سي بوغ سا انا من المدرسه تاع مينيماليزم في لي ديكور تاعي اللي نبروبوزيهم، انا مينيماليزم سي ان فيلوزوفي دو في، يعني هو مود في. انا النمط المعيشي تاعي بسيط. انا نحكي لكم في الشومبرا تاعي اللي راني فيها دروك، مع عندي ربعه تاع لي سبوت وصاي وبلافون سامبل. هذا مكان انا من الجور اللي نبغي السامبل. وعندي كيما قلت لكم دروك، يعني عندي علاش انا نبغي السامبل. دونك دونك شا دخل مينيماليزم في الاناره اللي هو الموضوع تاعنا. كي نكونوا مينيماليزم يعني في الاناره رايحه باينه نديرو ديكور سامبل، يعني ديكور ما فيش تخربيش بزاف، ما فيش هذيك لانسين تاع ابل ولا واحد في الكوزينه داير لك كاس ولا تلقى واحد اخر داير لك لي كارو. نو، تلقاه سامبل. والسامبل هذاك شيء يفرض عليك، يفرض عليك تنقص اجهزه الاناره. يعني كي تنقص اجهزه الاناره يعني البلافو تاعك غادي يكون شباب. وحاجه واحده اخرى، كي تنقص اجهزه الاناره يعني غادي تشري حاجه شابه، باسكو الاستثمار تاعك واحد، تشري حاجه شابه. يعني انت راك هنايا راك تخمم تاع نخبه. وكي دير بلافو شباب وتقلل اجهزه الاناره، راك كي تدخل لدارك راك تحس بالراحه بطريقه غير مباشره، اللي هي لو كونفور فيزيوال، يعني الراحه البصريه. وقتاش الراحه البصريه؟ الراحه البصريه هي كي تشوف في بلاصه ما فيهاش لي ديتاي بزاف. كي تروح للغابه شا تشوف الشجره والحجره والحشيش. وكي تروح للبحر شا تشوف لوريزون يعني الافق، والبحر يعني الافق والماء. ومع المغرب وكاع تجي هكا السمش هاوده ايا والسلام عليكم. ما كاش بزاف لي ديتاي. اون كونترير كون تروح الماناج تشوف بزاف لي ديتاي. عقلك يعرف باللي هذيك البلاصه فيها بزاف لي ديتاي، يحوس ايفيتي. سي بوغ سا واحد كيبغي يريح تلقاه يروح لا ناتير. علاش؟ باسكو ما فيهاش لي ديتاي بزاف. دونك انت ماذا بيك من لا ناتير تدي الفكره هذه وتجسدها في الدار تاعك. باسكو دائما نقولوا كي تحل الباب تاع دارك راك تحوس للراحه. دونك الاولى نقلوا من اجهزه الاناره، الثانيه نحاولوا نكونوا سامبل في لي بلافو تاعنا، ثالثا لي كولور شابين، يعني لي كولور اللي فيهم لو كونفور فيزيال. كي تكون انت مينيماليزم يعني اوتوماتيكمون راح تخيل الكولور اللي يخليك تحس بالكونفور. باغ اكزومبل من 2700 جوسكا 3200 كا، ستادير تحوس على الراحه كي تدخل دارك. ثالث حاجه ما نشوهوش المكان بالديكورات والزخارف، باسكو نتايا كي دير لي ديكور اوتوماتيكمون غادي تاكليري هذاك الديكور. كي تاكليريه زدت بزاف الضوء على روحك، وزدت استهلاك الطاقه الكهربائيه، وزدت استهلاك في المصروف تاع الاجهزه، وزدت عمرت حاجه انت كنت في غنى عنها. يعني هنايا رحت الماكسيماليزم. وثالث حاجه استهلاك اقل في الطاقه، يعني كي دير اناره قليله مدروسه ودير لي سبوت قلال، يعني اجهزه اناره قلال، يعني هنا راك تحافظ على الاستهلاك في الكهرباء اوتوماتيكمون، راك تحافظ على الربح المادي، يعني ما تخسرش بزاف. وهذاك الربح المادي قد تستثمره في حاجه فيها الفائده. باغ اكزومبل قد تستثمره في الصحه تاعك، تشري اكل صحي وكاع. المهم عندها بزاف فوائد. تاني حاجه الجماليه للمكان، يقول لك المكان كل ما كان بسيط كل ما كان شباب. والعفسه التاليه كاع سيكو دائما تشوف النخبه عايشه عيشه بسيطه. هذه قاعده، دائما النخبه تعيش عيشه بسيطه. يعني كل ما شفت انسان بسيط في الحياه تاعه كل ما عرف باللي عنده تخمام راقي. هذا هو المينيماليزم، يعني النمط المعيشي البسيط. على بالي طولت عليكم، سمحوا لي، السلام عليكم.